فالآن أريد أن أدعو طالبا من الصف العربي اسمه عبد الرقيب ليتقدم هنا ويلقي علينا خطبة حول أهمية العلوم الدينية والعصرية. عبد الرقيب. صدر المجلس العزيز وضيوفنا الكرام وإخواني الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإننا نتناول في هذه الخطبة الأهمية البالغة للعلوم الدينية والعصرية في حياتنا، وكيف يمكن للإسلام أن يوجهنا نحو تحقيق التوازن بين العلوم الدينية والعلوم الحديثة. فنجد في كتاب الله عز وجل قوله: وقل رب زدني علما. وهذا يشير إلى أن البحث عن العلم مشروع ومطلوب في الإسلام. ومن الأحاديث النبوية قول النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة، مما يظهر أن تعلم العلوم سواء كانت دينية أم عصرية هو واجب ديني. ولنعم ما قال الشافعي: من لم يذق مر التعلم ساعة تذرع ذل الجهل طول حياته، ومن فاته التعليم وقت شبابه فكبر عليه 4 لوفاته. إخوتي الكرام، فإن العلوم الدينية والعلوم العصرية هما عمودان أساسيان لبناء مجتمع متقدم ومتوازن. العلوم الدينية تقدم لنا القيم والمبادئ الأخلاقية التي توجه حياتنا وتسهم في تعزيز التواصل والتفاهم بين أفراد المجتمع. إنها تعلمنا الرحمة والعدالة والتسامح، وتعزز الروحانية والإيمان. فإنها تعلمنا كيف نعبد الله بالطريقة الصحيحة، فهي تمنحنا الفهم العميق لأصول ديننا وتعليماته. من خلال دراسة القرآن والحديث الشريف نمتلك التوجيه السليم لحياة مليئة بالخير والعبادة. وأما العلوم العصرية فهي وسيلة لتحقيق التقدم والازدهار في مجتمعنا، تساهم في تطوير الاقتصاد والعلوم الطبية، تمكننا من مواكبة التحديات العصرية وتحسين جودة حياتنا. فإنها تسهم في تطوير مجتمعنا ورفع مستوى حياتنا. نستطيع حل الكثير من التحديات وتحسين جودة في مجموعة متنوعة من المجالات، مثل الصحة والبيئة والاقتصاد. واعلموا أن نجاحنا في هذه الحياة يعتمد على تطوير معرفتنا بكل من العلوم الدينية والعصرية. تعالوا نسعى جميعا للاستفادة من هذين الجانبين من العلم لنكون أفضل خدام للإنسانية وأوفياء لرب العالمين. والله لو وضعوا الرئاسة في يدي ورموا عليها مجلس الوزراء ما اخترت إلا أن أكون معلما يعطي الجهول فصاحة البلغاء.